السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة للجميع إخوان ديالي متابعين ديال الصفحة. بغيت نشارك معكم واحد الموضوع اللي هو صراحة موضوع يستحق الإنصات. كنت هاد المساء كندور السويقة، سولت واحد مول الكرموس، قلت ليه شحال الكرموس؟ قال لي هادو 2.5 دراهم وهذا 2 دراهم، وواحد اخر شحال قال لي. كيف يعقل حنا يعني كمغرب بلد فلاحي، ومن بعد ما هاد كرموس هذا التين كما كنقولوا، يعني الكرموس ديال الشوك اللي كان موجود بكثرة الصغار، حنا كنا شريناه ب2 دريال 4 دريال، مؤخرا كاع ب50 فرانك. كاين دابا صفحة كرموس 2.5 دراهم. هادشي راه يعني شوية صعيب شوية، خاص الدولة باش تفكر ثاني باش تكون الزراعة ديال هاد النبتة ديال الصبار، لأنها فيها فوائد كثيرة، فيها بزاف الفوائد ومزيانة للهضم المعدة، كتساعد يعني جسم الإنسان باش يبقى عنده يعني المناعة قوية. كذلك كيستخرجوا منها مجموعة من المواد التجميلية. وهاد النبتة هادي بصراحة خصها ترجع يعني تعاود تزرع أو نشوف لها شي حل. يعني الحمد لله شفنا بعض المناطق اللي بدات كتحيا بفضل الله تعالى، ولكن بعض المناطق اللي ربما مبقاش ملي كان تصابت من هذاك الفيروس. كنتمنى الرسالة ديالي توصل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.